عليكم، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. نهار جديد، فلوق جديد. قبل ما نبدا الفلوق ديال هذا النهار بغيت نقول لكم مبارك عواشركم. اليوم 15 في رمضان، داكشي علاش كتشوفوا معايا السي عماد داخل معايا الكوزينه. اليوم وليداتي صايمين، داكشي علاش فرحانه بهم. قلت انا ندير لكم واحد امتي فلوغ نوريكم كيفاش شنو غيكون معايا في الكوزينه. باغي ندير لكم الحلوه، باغي نقدم لكم واحد الكيك غنخليه نوريه لكم. دابا عماد غادي يبدا يصوف الكيك. غير انا كنبغي ديما ندير الكيك يكون شويه صحي، يكون فيه شويه ديال المواد اللي تكون هي صحيه. اليوم قلت ليه، حتى سولت قلت له واش بغيتي دير البنان في الكيك. انا كندير يا اما البنان يا اما كندير الشوفان يا اما كندير زرع الكتان مطحونه مع الزنجلان مع اللوز مع الكركاع والى لا السكان ديال الخميره. هنايا شد بنانه معسها، هنايا شويه ديال الكركاع. ولكن هذا الكركاع هذا نوا دو بيكون، هذا انا كيعجبني على العادي، لان العادي كيكون فيه شويه المروره. Et voilà, maintenant on est dans ma petite partie en français pour faire le gâteau. Et d'abord on va commencer par les œufs, 2 œufs. Attention au petit de côté. Oui. Après, il faut le yaourt. Bon, après, si c'est pas dans l'ordre, c'est pas grave. Après, on peut laisser l'eau avec le yaourt. Et maintenant, on donne une bonne fessée au yaourt parce qu'il était pas sage. Il va faire plou. Voilà, elle est descendue. Attends, je te donne une cuillère. Et pense à prendre une fourchette ou une cuillère. Non, plutôt une cuillère. Oui, pour tout ramener s'il en reste. Et bon. Après, il faut mélanger. Maintenant, je vais mettre le blender pour tout mixer. Pensez à tout mélanger. انا الماناجير ديالو انا هو نسكت. انا خليته يدير الطريقه ديالو كيف ما بغا هو. Après quelques minutes de mélanger le tout, moi je vais assaisonner mon petit cake avec des morceaux de banane qui est acheté bien au supermarché. Après les morceaux de banane, on met des petits morceaux de noix. Vous faites comme vous voulez, c'est votre gâteau. Après on mélange tout doucement avec une fourchette ou faites comme vous voulez. Après que c'est bien mis, c'est bien mijoté, il faut mettre la levure et la farine. Nous on a préféré être plus rapide et mettre la levure dans la farine. Ça change pas grand chose, mais ça fait plus vite. Alors mais c'est combien ici? On a mis 3 verres de farine. 3 verres entiers de farine. Après ça dépend de la farine, d'accord? Comme ceci, des petits verres de 5 à thé, c'est ça? Oui, des verres à thé. Et après c'est bien mijoté. On laisse un peu reposer. Et alors on a mis le beurre et la farine dans le moule. On met la préparation dans le moule. On met à faire cuire à 180 degrés Celsius au four 30 minutes. Et on va commencer tout de suite. Alors il faut bien s'assurer que ça dégouline pas dans les bords. Pour pas se brûler la main, et on prend le gâteau. Venez avec moi. Après l'avoir apporté avec vous, on ouvre le four. Bon, nous c'est un petit four. Il faut mettre le gâteau à l'intérieur sans se faire brûler. فوالا دابا غادي ندير وجبه العشاء ان شاء الله. باغ كونطخ الفطور ديال هذا النهار غادي يكون خفيف. غادي ندير لهم غير شويه ديال العصير، شويه ديال التمر، شويه ديال الحلوه، وهذاك الشيء اللي شريت للوليدات، لي دونات مع البينيي. وفي العشاء هكا باش يلاه ياكلوا مزيان
غير ما غاديش ندير الكسو اليوم لان كما كتعرفوا الكسو غادي يثقل علينا وسيرتو في الليل، ما غاديش نخرجوا، ما غنقدرش نتمشاو، ومع دابا الحجر ما عندنا فين نمشيو. بغيت ندير لهم شي عشاء اللي يكون هو خفيف و ميم طون شي حاجه اللي كتعجب الدراري. غادي ندير السفه ديال الروز، غادي نديرها بالحجل. وليدات كيعجبهم الحجل بزاف، كنحاول اني ننوع عليهم، مره ندير الدجاج مره ندير الحجل، مادام كيعجبهم قلت انا علاش لا ندير لهم الحاجه اللي كتعجبهم في هذا النهار. دابا ان شاء الله غنبدا نوجد فيه. فوالا عندي هنايا الحجل وين حجله. ناخذ هنايا عندي الطاوه فاش غندير فيها العطريه. غادي ندير الخرقوم البلدي، غادي ندير العطريه كامله في هاد الطاوه هادي، وغنرقد فيها الدجاج ونخليه عادي. غندير فيه عطريه عاديه. كما كتعرفوا كيفاش كنشرملو الدجاج. هذا سكينجبير، درت الخرقوم البلدي، معلقه ديال سكينجبير، غندير معلقه ديال البزار، غادي ندير شويه ديال التحميره. انا كتعجبني التحميره، باغ هذه التحميره الحاره ماشي الحلوه، تعجبني ديك النكهه ديال الحروريه. وهنايا بطبيعه الحال عندي هنايا القرفه وشويه ديال التربيع. القرفه انا ما دايرهاش في القرايه حيت ما كنستعملهاش بزاف، راجلي ما كيبغيهاش هي. الزيت صافي غندير شويه الملحه، عماد فرحان كيهضر مع صاحبو كيجمع معاه، بعدا كاين تيونس واحد شويه. غندير شويه ديال الملحه، وهنايا عندي بصله مشلضه بحال هكا، وهذه خليتها على حسب نتوما الا كتبغيو شرموله بزاف تكون مع الدجاج غتزيدوا بصله، ما بغيتوش غير بصله وحده كافيه. ما غنخلط هادشي كله كيبان لكم هنايا. فوالا من بعد ما خليت الحجل ترقد مزيان في العطريه، غير حيت كان عندي الوقت كنت انا نخليه تقريبا نص ساعه تشرب العطريه مزيان. ودابا غادي ندير ان شاء الله يطيب، غنديرو في كوكيو. هي اشنو اللي زوين في هذا الكوكيو، ما محتاجينش اننا نديرو الماء بزاف، كيطيب بحال دابا الا درت تقريبا نص كاس ديال الماء، الحجر غادي يطيب في هذاك نص كاس ديال الماء. فوالا كما كيبان لكم هنايا. غادي نزيد عليه شويه ديال الزيت غير فاش غادي يطيب، وشويه ديال الماء غنسد عليه. فوالا كما كيبان لكم هنايا. صافي دابا غادي نسد عليه وغادي ندير البروغرام. صافي هنا زدت نص كاس ديال الماء وشويه ديال الزيت، غادي نسد عليها وغنخليه تقريبا شي 15 دقيقه. غادي ندير البروغرام هنايا سوبريسيون، غندير هنايا 15 تقريبا ربع ساعه. صافي نخليه يطيب. فوالا هنايا الطنجره درت فيها الماء، غادي نزيد فيها هنايا كارداموم، وغندير فيها زعفران شعره، زعفران حر. نتوما الا عندكم باديانه ديروا باديانه، حيت ما بقاتش عندي.
هذاك الشيء علاش ما غنديرهاش. راه هادو هما المنسمات ديال الروز، كيجي فيه واحد الطعم لذيذ وزوين. وعلى دابا غنخلي الماء تيغلى وغندير فيه الروز. بطبيعه الحال ان هي الروز غسلته وصفيته، وغنخليه كما كيبان لكم خاصو تينشف مزيان على ما غلى الماء، وغنديرو فيها ان شاء الله. صافي هو هنايا غلا، كيبان لكم الماء غلا. غادي نزيد عليه الملح ما كنبغيش ندير انا في الاول حتى كيغلى الماء. ودابا غادي نزيد الروز، راه كما كيبان لكم هنايا نشف. اخيرا حان وقت الفطور، الحمد لله والشكر لله تعالى. عماد صام النهار كامل، فرحانين به بزاف. سامي تا هو جالس هنايا باغي يبان، نوري لكم ها هو. فوالا. الوغ عماد تي كونطون؟ ترو كونطون. طابله شنو وجدت شي حاجه عاديه، ما بغيتش نكثر حيت من بعد غادي نتعشاو ان شاء الله. هنايا المهم درت غير العصير ديال لافوكا، عصير ديال الليمون. هنايا درت المهم هنايا الحليب حيت عز عليهم الحليب، تمر، شباكيه، بيضات. هنايا هذا فرomاج بلون مع اوريو. هنايا هذا مسكين اللي شرا قال لي ماما بغيتهم حطيتهم ليه. هنايا لي بالميي. كيكه اللي صاوب عماد ها هي، انا غنقطعها وغنوريها لكم. شويه البريوات. وهنايا اتاي لي انا وراجلي. صافي دابا عماد ان شاء الله غادي يبدا يفطر. الله اكبر. بسم الله اللهم اني لك اسلمت وعلى رزقك افطرت بك امنت وعليك توكلت وعليك توكلت. امين. Allez, tu fais une gorgée, c'est bon. Tu dis tafa'a, dama'u, وابتلتي العروق إن شاء الله. يعني بسم الله. الحمد لله وشكر لله تعالى. أشهد أن لا العطش شكر عطش. الحمد لله والشكر لله تعالى. وراه سامي تا باغا يفطر. حنا غنبداو دابا الفطور ديالنا ان شاء الله. صحه فطور. فوالا ها هو عشان ديال هاد الليله ان شاء الله. كيف ما كيبان لكم درت الروز بالحجل. فوالا عشان ديال هاد النهار فرحانين بالوليدات انهم صاموا لنا هاد النهار. فوالا نقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. تحياتي وقبلاتي كما العاده، الى اللقاء.